Bon, السلام عليكم. شوف tonton, pour la première des choses, انت tu le sais bien بلي انا اكبر منك من نواحي كل كيف ما خويا. La deuxième des choses, عبالك مليح بلي الشيء اللي راك قاعد تقول فيه كون جيتي معايا face à face تقدرش تقول, فهمتي؟ Donc هذاك ال courage تاع البعد, فهمتيني, تاع parce que juste parce que راك مور l'écran, c'est à éviter خويا. حكايه تقدم, فهمتي؟ احكي واش تقدر دير, الله خير خلاص حاجه تقدر ديرها, OK, mais الكذب ولا c'est à éviter, فهمتي خويا العزيز؟ Donc c'est pas la peine ندخلوا في واحد المتاهات تاع ندير لك وما نديرلكش, فهمتي؟ قادر دير حاجه, vas-y, واحد ما حاكمك. Sinon بيك بصحابك بصحاب صحابك بصحابهم كي شغل صعيبه شويه. Donc معليش لكن هفاتك المسافه اي. Bon, sinon شي ما بعيد انا هنا وانا تم وانا لهيه ومنا ومن هيه وكذا منا من هيه وكاس جي وكي شغل تهلا في روحك. يلا.